بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلاب كلية التجارة الفرقة الأولى، يتجدد لقائي بكم اليوم لنقوم بشرح الفصل الأول من مادة أساسيات الإحصاء. وأول موضوع عندنا في أساسيات الإحصاء هي مقاييس النزعة المركزية أو المتوسطات. مقاييس النزعة المركزية ديت هي المتوسطات للبيانات اللي موجودة عندي. طيب تعالى نشوف احنا عندنا مقاييس النزعة المركزية هي ايه. مقاييس النزعة المركزية هي الوسط، الوسيط، المنوال. هندرس وناخد كل حاجة من الحاجات ديت ماشي. بس بقى ايه، انا عامل حاجة كويسة. انا جايب تمرين، والتمرين ده هنجيب بيه الوسط منه، الوسط والوسيط والمنوال، عشان نقدر نقارن النتائج اللي انا طلعت لها، ومن النتائج اللي انا طلعت لها نعرف نشوف المميزات والعيوب لكل مقياس من المقاييس ديت. لان الوسط مقياس من مقاييس النزعة المركزية، الوسيط مقياس من مقاييس النزعة المركزية، المنوال هو مقياس من مقاييس النزعة المركزية. طيب احنا عندنا البيانات اللي موجودة اما بيانات مبوبة او بيانات غير مبوبة. يعني البيانات اللي موجودة عندي اللي انا بنعمل لها عملية التحليل والتلخيص هي بيانات اما بيانات مبوبة او بيانات غير مبوبة. طب ايه البيانات الغير مبوبة؟ هي البيانات اللي مش متلخصة، مش في شكل جدول. طب ايه البيانات المبوبة؟ هي البيانات اللي تم تلخيصها في شكل جدول توزيع تكراري. وبالتالي اول حاجة هناخدها في مقاييس النزعة المركزية هي مقاييس النزعة المركزية لبيانات غير ايه؟ مبوبة. السؤال هنا بيقول لي اذا توفرت لديك البيانات التالية: 10 8 11 8 1 6 3 1 4. بيقول لي المطلوب اوجد كل من الاتي. اول حاجة عايز الوسط الحسابي، رقم 2 الوسيط، والوسيط عندنا هنا اسمه الرباعي السالي. الوسيط اسمه ايه؟ الرباعي السالي. وعايز الرباعي الاول، وعايز الرباعي الثالث، وعايز المنوال. تعالوا نشوف ازاي نجيب الحاجات ديت. انا عندي الوسط، الوسيط، المنوال. الرباعي الاول والرباعي الثاني هي مقاييس للوسيط، وهنشوفها دلوقتي ونعرف نجيبها ازاي. اول حاجة عايز اجيب الوسط الحسابي من بيانات غير مبوبة. يبقى الوسط الحسابي القانون بتاعي بيقول لي ايه؟ مج س. ايه هي س؟ البيانات اللي عندي ديت انا بقول عليها س. يبقى البيانات دي ايه؟ س. مج س يعني مجموع البيانات ديت. البيانات ديت نقدر نقول دي مشاهدات. ال10 دي مشاهدة، ال8 دي مشاهدة، ال11 دي مشاهدة، ال8 دي مشاهدة، ال1 دي مشاهدة، ال6 مشاهدة، ال3 مشاهدة، ال1 مشاهدة، ال4 مشاهدة. يبقى س هي ديت ايه؟ البيانات. يبقى مج س يعني مجموع س، يعني مجموع البيانات على نون. نون دي هي ايه؟ هي عدد المشاهدات اللي موجودة عندي. يعني ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. فهلاقي ان عدد المشاهدات عندي ايه؟ 9 اللي هي نون. طيب انا عندي بقى مج س هو ايه؟ 10 زائد 8 18 زائد 11 29 زائد 8 37 زائد 1 10 زائد 8 18 زائد 11 29 زائد 8 37 زائد 1 38 زائد 6 44 زائد 3 47 زائد 1 48 زائد 4 كام؟
49 على يبقى مجموع مج س هو كام؟ 52 على 9 هيبقى 5.78%. يبقى انا لما نجمع دول البيانات ديت واقسمهم على 9 هيبقى الوسط الحسابي كام؟ 5.78%. رقم 2 ايجاد الوسيط. الوسيط ده هو ايه؟ هو الربيع الثاني. هو ايه؟ الربيع الثاني، يعني نصف البيانات. طيب عشان نجيب الرباع الثاني او الوسيط بجيب ترتيب البيانات تصاعديا. يبقى انا بشوف ترتيب البيانات تصاعديا. هو انا عندي البيانات فين؟ البيانات دي تصاعديا يعني ايه؟ يعني هناخد من الصغير للكبير. هاخد اقل مشاهدة وبعد كده الاكبر وبعد كده الاكبر وبعد كده الاكبر، فهنرتبهم ترتيب تصاعديا. عندي اول مشاهدة 1، تاني مشاهدة 1 لان الواحد متكررة مرتين اهيت. طيب تاني مشاهدة هتبقى ال3. طيب فين ال3؟ ادي ال3. بعد كده رابع مشاهدة اللي هي ال4، ادي ال4. بعد كده عندي خامس مشاهدة اللي هي ال6، ادي ال6. عندي سادس مشاهدة اللي هي ال8، سابع مشاهدة اللي هي ال8، 10 مشاهدة، 8 مشاهدة اللي هي ال10، 9 مشاهدة اللي هي 11. رتبت البيانات اللي موجودة عندي او المشاهدات اللي عندي تصاعديا يعني ايه؟ يعني من الصغير للكبير. بعد كده انا عندي عدد المشاهدات. شايفين دي عدد المشاهدات انا مرقمها. مرقم المشاهدات اللي على الدايره ديت، الدوائر ديت، ده ترقيم. فانا هنبص الاقي عدد المشاهدات عندي كام؟ 9. ال9 دي عدد فردي، وبما ان عدد المشاهدات عندي عدد فردي يبقى هنا ترتيب الوسيط اللي هو ايه؟ الربيع الثاني. عند المشاهدة رقم ن زائد 1، ن زائد 1 على 2. يبقى ن ديت هي ايه؟ عدد المشاهدات اللي هي كام؟ 9 زائد 1 يبقى 10 على 2 يبقى 5. يبقى هنا قيمة الوسيط عند المشاهدة رقم 5. ادي قيمة الوسيط عند المشاهدة رقم كام؟ رقم 5 اللي هي كام؟ 6. ولو انا من غير القوانين ديت ومش عايز استخدم القوانين دي خالص فنيجي رايح كده. هو الوسيط فين؟ هي القيمة اللي بتتوسط البيانات دي كلها. طيب هو دي 9، البيانات اللي عندي هي 9 مشاهدات. طب 9 مشاهدات لو انا جاي عند ايه المشاهدة اللي هيبقى على يمينها عدد مشاهدات على قد اللي شمالها. فانا لو بصيت هلاقي على يمين ال5 ديت 4 مشاهدات وعلى شمال المشاهدة 4 مشاهدات. فاذا الوسيط هنا هي القيمة التي تتوسط المشاهدات. في مشكلة كده؟ يبقى هنا ترتيب الوسيط المشاهدة رقم 5 قيمة الوسيط بيساوي 6. فهبص الاقي ان قيمة الوسيط هنا 6. قيمة الوسيط هنا الوسط 5.78%. طيب ليه القيمتين دولت؟ انت مش بتقول لي متوسطات ودي مقاييس نزعة مركزية وانا بجيب متوسط البيانات؟ انا هقول لك او متوسط البيانات. انا بقول لحضرتك ان هنا انا ايه اللي حصل؟ انا اخدت كل القراءات في الاعتبار. فهنا الوسط الحسابي في البيانات المبوبة يتأثر بالمشاهدات الشاذة. يعني انا فرضا دلوقتي اعلى قيمة عندي في المشاهدات كام؟ 11. طيب لو انا قلت ال 11 ديت بقت 20 فانا هزود مجموع البسط فهيزيد الناتج عندي. فهنا الوسط الحسابي بياخذ في اعتباره كل المشاهدات وبالتالي يتأثر بالقيم الايه؟ الشاذة، سواء اذا كانت عالية او واطية، قيمتها فوق او قيمتها منخفضة. ولكن لو انا بصيت هنا في الوسيط
انا عملت ايه؟ انا خدت القراءه اللي هي متوسطه البيانات دي كلها، فهنا ما اتاثرتش لا بال11 ولا اتاثرت بالواحد ولا اتاثرت بأي حاجه، انا جيت جاي واخد القيمه اللي هي توسطت البيانات. ولكن هو غير موضوعي. رقم 3 انا عايز اجيب الرباعي الاول. هو الربيع ده هو ايه؟ هو المشاهده رقم نون زائد 1 في ربع. نون زائد 1 في ربع. طيب هي نون كام؟ 9 زائد 1 10 في ربع يبقى 2.5. يبقى هنا ترتيب الوسيط عند القراءة ايه؟ 2.5. طيب تعال نشوفوا كده 2.5 فين؟ ادي القراءة 2.5. يعني قيمة الوسيط ما بين المشاهدة 1 و2. يعني انا هنجيب متوسط ما بين 1 وال3. يبقى هو القراءة اللي في النص ما بين 1 وال3. فاللي في النص ده هو ايه؟ تعال نشوف. فانا هنقول 1 زائد 3 على 2. انا هنجيب المتوسط، انا هجيب المتوسط القراءتين دول 2.5. يعني بيقع او قيمة الربيع الاول بتقع ما بين ايه؟ ما بين ال2 وال3. طيب المشاهدة دي 1 والمشاهدة دي 3. انا هنجيب الوسط الحسابي للعددين دول او القيمتين دول او المشاهدتين دول. يبقى 1 زائد 3 بكام؟ ب4 على 2 ب2. يبقى قيمة الوسيط ايه؟ 2. طيب او قصدي قيمة الرباعي الاول اللي هي بتقع ما بين المشاهدتين 2 و3 اللي هي 1 زائد 3 على 2 بتساوي 2. طيب الرباعي الثالث هو 3/4 البيانات. هو ايه؟ 3/4 البيانات. فبرضه بقول نون زائد 1 في 3 على 4. الرباعي الثالث هو 3/4 البيانات. هو ايه؟ 3/4 البيانات. يبقى ده الرباعي الاول. عشان كده قلنا ان الرباعي الاول هو ربع البيانات، وبالتالي الرباعي الثاني هو نص البيانات، والرباعي الثالث هو 3/4 البيانات. طيب 9 زائد 1 ب10 في 3 على 4 هيبقى 7.5. يبقى هنا قيمة الرباعي الأول تقع ما بين المشاهدتين إيه؟ 7 و8. بتقع اللي هي 7.5. ترتيب الوسيط 7.5، يعني ما بين ال7 وما بين الايه؟ ال8. طب عشان اجيب قيمة الوسيط فانا هنجمع القرايتين دول واجيب الوسط الحسابي ليهم. يعني 8 زائد 10 ب18 على 2 يبقى ايه؟ يبقى 9. يبقى قيمة الربيع الثالث تقع ما بين المشاهدين 7 و8، يبقى قيمتهم ايه؟ 9. وهنلاقي ان التسعة اكبر من الايه؟ من ال8 وما بتزيدش عن ال10. فبالتالي هي ايه؟ كلام منطقي. ما المفروض ان قيمة الرباعي الثالث لا تزيد عن ال8 ولا تقل عن ال8 ولا تزيد عن ال10. وبالتالي لازم نخلي بالي بالحاجات ديت. رقم 5 عايز اجيب المنوال، والمنوال هنا اقل ايه؟ مقياس او اسهل مقياس. ليه بقى؟ المنوال عندي هو الاكثر او البيانات او المشاهدات الاكثر تكرارا. فهنبص نلاقي المشاهدات اللي عندي، هلاقي عندي الواحد اتكرر مرتين والثمانية اتكررت مرتين. يبقى البيانات عندي لها منوالان اللي هو الواحد والايه؟ والثمانية، لان هم اكثر المشاهدات تكرارا. ثانيا ايجاد مقاييس النزعة المركزية لبيانات مبوبة. ازاي نجيب مقاييس النزعة المركزية اللي هي الوسط والوسيط والمنوال من بيانات مبوبة؟ تعال نشوف يعني ايه بيانات مبوبة. يعني
انا عندي السؤال ده بيقول لي الجدول التالي يوضح توزيع 50 طالب حسب اوزانهم. فئات الوزن وعدد التكرارات، يبقى فئات الوزن لما يجي لي كده الجدول في عدد في شكل فئات وفي شكل تكرارات. الفئات ده الوزن ده هو الفئات، وعدد الطلاب ده التكرارات. يعني عندي الوزن الميزان 32 والشرطة ديت يعني أقل من، يبقى 32 وأقل من 34 وأقل من 36 وأقل من 38 وأقل من 40 وأقل من 42 وأقل من 44. طيب تعالى نعرف، لازم نفهم الجدول بيعبر عن ايه عشان خاطر وانا بنحل نكون فاهم. يعني انا عندي الاوزان من 32 واقل من 34، انا عندي التكرارات فيها 7 طلاب. وعندي الاوزان من 34 واقل من 36 يعني 35، التكرارات فيها 12 طالب اللي هي اوزانهم من 34 واقل من 36. وعندي الطلاب اللي هي اوزانهم 36 واقل من 38 تكرارهم او عددهم 13. وعندي الاوزان من 38 واقل من 40 تكرارهم 5 او عددهم 5. وعندي عدد الطلاب اللي اوزانهم 40 واقل من 42 تكرارهم او عددهم 8. وعندي عدد الطلاب اللي هم ميزانهم من 40 واقل من 44 عددهم 5. وبالتالي لو جمعت السبعة زائد ال 12 زائد ال 13 زائد الخمسة زائد الثمانية زائد الخمسة فالاقي المجموع هنا 50 طالب. هنا بيقول لي اوجد كل من الوسط الحسابي للاوزان، الوسيط اللي هو الربيع الثاني، الربيع الاول، والربيع الثالث. فاحنا الوسيط ده هو منتصف البيانات، الربيع الاول هو ربع البيانات، الربيع الثالث هو الربع 3/4 البيانات، ورقم 5 هو عايز المنوال باستخدام طريقة الفروق لإيه؟ لبيرسون. طريقة الفروق لبيرسون. طيب تعالى بقى واحدة واحدة ونجيب الحاجات اللي مطلوبة مني أول بأول. أول حاجة عايز إيه؟ عايز الوسط الحسابي. طيب أنا بجيب الوسط الحسابي البيانات إيه؟ لبيانات مبوبة. عظيم. أول حاجة أنا هناخد الصف الأول والصف الثاني ده هخليه العمود الأول والعمود الثاني بالشكل ده. الفئات، فئات الأوزان 32 وأقل من 34 وأقل من 36 وأقل من 38 و38 وأقل من 40 و42 وأقل من 44. وادي التكرارات. بزود عليه هنا حاجة اسمها مركز الفئات. يعني ايه مركز الفئات؟ يعني الفئة الأولى والفئة الثانية، يعني الفئة الأولى والفئة الثانية بجيب متوسطهم. بجيب إيه؟ متوسطهم. يعني 32 زائد 34 على 2. 32 زائد 34 على 2. أنا بجيب متوسطات الفئة. يعني إيه مركز الفئة؟ يعني متوسط الفئة الأولى ومتوسط الفئة الثانية ومتوسط الفئة الثالثة. اوكي؟ طيب تعال نشوف. انا بقول 32 ادي الفئة و34 على 2 يبقى عندي 66 على 2 يبقى 33. مركز الفئة كام؟ 33. طيب هو انا بزيد الفئات ديت بتزيد بمعدل منتظم ولا معدل غير منتظم؟ يعني ايه منتظم؟ يعني الفئة الاولى 32 الفئة الثانية 34. الفرق كام؟ 2. يعني زاد بكام؟ ب2. طيب اما 34 36 زدت كام؟ 2. الفئة الثالثة الرابعة 38 من 36 38
ومن 40 2 42 و44 2، فبالتالي الفئات بتزيد بشكل منتظم، يعني بتزيد الفرق ما بين كل فئة وفئة 2. فبالتالي انا جبت مركز الفئة الاولى 33، يبقى مركز الفئة الثانية 35. طيب تعال نقول لك انا 35 ليه؟ انا زودت على الفئة الاولى او مركز الفئة الاولى كام؟ 2، وبالتالي بقى بدل 33 بقت 35. طب تعالى نثبت لك 34 و36 كام؟ 70 على 2 35. 36 و38 يبقى كام؟ 74. 74 على 2 37. هزود على 37 2 39. هزود على 2 41. هزود على ال 41 2 يبقى 43. هنجمع ال 35 زائد ال 37 زائد ال 39 زائد ال 41 زائد ال 43 هيديني كام؟ 228. يبقى عرفت ايه هي مركز الفئة؟ هي المتوسطات للفئات، المتوسطات ما بين كل فئة وفئة. بعد كده عندي العمود الثالث ده بيقول لي س في كاف. س اللي هو ايه؟ مركز الفئة، وكاف دي هي ايه؟ هي التكرارات. يعني ال 33 في 7 ب 231، ال 35 في 12 ب 420، ال 37 في 13 ب 481، 39 في 5 ب 195، ال 41 في 8 ب 328، ال 43 في 5 بكام؟ ب 215. هجمع ال 420 زائد ال 481 زائد ال 195 زائد ال 328 زائد ال 215 يديني 1870. الوسط الحسابي بحسبه ازاي؟ ده القانون بتاعه، لازم نكون حافظ القانون. بيقول لي مج س كاف على مج كاف. مج س كاف على مج كاف. هي فين س كاف؟ العمود ده هو س كاف. طيب مج س كاف، ادي مج س كاف اللي هو 1870، يبقى مجموع س في كاف اللي هي مراكز الفئة في التكرارات 1870 على مج كاف يعني مجموع التكرارات. يبقى انا دلوقتي هنلاقي نفسي ادي عندي س في كاف على مج ايه؟ كاف. يبقى مج س كاف على مج كاف هلاقي عندي الوسط الحسابي 37.4 كيلو جرام، وده الوسط الحسابي. طيب عايز اجيب الوسيط اللي هو الرباعي التالي. اول حاجة انا بنعمل حاجة اسمها اعداد جدول التوزيع المتجمع الصاعد. ممكن نجيبها بال جدول التوزيع المتجمع الصاعد، وممكن نجيبها بجدول التوزيع المتجمع الهابط، والاثنين هيدونا نفس الايه؟ نفس القيمة. اول حاجة انا عندي الفئات وجايبها من المعطيات، وعندي الايه؟ التكرارات وجايبها من المعطيات اللي هي مجموعها كام؟ 50. طيب هنا بنعمل ايه؟ بعمل حاجة اسمها التوزيع التكراري المتجمع الصاعد. طب بنعمله ازاي؟ بيبقى فيه تحت منه عمودين كده. بعمل فئات، ف ديت يعني فئات، م ديت يعني متجمع، ص ديت يعني صاعد، ت ديت يعني تكرارات، م ديت يعني متجمع، يعني ص ديت يعني صاعد. يعني فئات متجمع صاعد، تكرارات متجمع صاعد. طيب انا بعمل ايه بقى؟ انا باجي جاي هنا 32 واقل من 34. لا، انا بنكتب هنا ايه؟ اقل من 8 من 32، اقل من 32، اقل من 34. هذا ال 34 انا بشيل بس ايه؟ 34 واقل من، لا انا بنكتب كده اقل من 34. 36 هيبقى اقل من 36. 38 اقل من 38. 40 يعني اقل من 40. 42 يعني اقل من 42. 44 يعني اقل من 44. نيجي بقى للعمود ده انا بكونه ازاي؟ اقول لك. اولا انا عندي عدد الطلاب اللي هم اوزانهم اقل من 32 صفر. طيب عندي عدد او بعد كده
انا اقل من 32 صفر. طيب هقول ايه؟ صفر زائد ايه؟ 7. ادي 7. 7 زائد 12 يبقى 19. 19 زائد 13 32 زائد 5 37 زائد 8 45 زائد 5 يبقى 50. تلاقي ان لازم في الاخر عند عدد او الفئات الوزن اللي هي اقل من 44 يبقى الايه؟ عدد الطلاب 50. ما انا عندي 42 واقل من 44 كام؟ 5. فبالتالي ان انا لازم يبقى في الاخر هم ايه؟ مجموعهم 5. يبقى عندي هنا عند اقل من 44 لازم تقفل بايه؟ ب50 اللي هو مجموع الايه؟ التكرارات. تعال نشوف. وانا بنجيب الوسيط لازم نجيب ترتيب الوسيط. طب ترتيب الوسيط اللي هو الرباعي الثاني بيقول لي ترتيب الوسيط اللي هو مج كاف مجموع التكرارات على 2. طيب اللي هو منتصف التكرارات، منتصف التكرارات او منتصف الفئات، يبقى مج كاف على 2 يبقى هو ايه؟ هو 50 على ايه؟ على 2 يبقى 25. يبقى ترتيب الوسيط ما بين الايه؟ ترتيب الوسيط 25. طيب بعد كده هنبص نلاقي هنا فئات المتجمع الصاعد، تكرارات المتجمع الصاعد. انا بروح هنا على فئات المتجمع الصاعد وتكرارات المتجمع الصاعد ونشوف هي ال 25 بتقع ما بين ايه؟ ال 25 بتقع ما بين ال 19 وال 32 عند الفئات المتجمع الصاعد اقل من 36 واقل من 38. اهو هنلاقي عندي هنا تكرارات متجمع صاعد ال 19 وتكرارات متجمع صاعد لاحق اللي هي الايه؟ ال 32 وال 25 بتقع ما بينهم. طيب انا عايز اجيب قيمه الوسيط اللي هي بتقع ما بين ايه؟ ما بين ال 36 وال 38 ولازم قيمه الوسيط تكون اكبر من ال 36 واقل من ايه؟ من ال 38. طب ده بنعمله ازاي؟ هنا انا عندي الوسيط بيساوي بداية الفئة الوسيطة زائد ترتيب الوسيط ناقص التكرار المتجمع السابق على التكرار المتجمع اللاحق ناقص التكرار المتجمع السابق في طول الفئة الوسيطة. عشان كده انا لما حددت ترتيب الوسيط انا جايب بس الايه؟ التكرار اللي هو سابق ترتيب الوسيط وجبت التكرار اللي هو لاحق ترتيب الوسيط، وبالتالي انا جبت الفئة اللي هي سابقة ترتيب الوسيط والفئة اللاحقة. طيب تعال نشوف الكلام ده يعني ايه. اول حاجه بيقول لي بدايه الفئه الوسيطه، هي بدايه الفئه الوسيطه كام؟ 36. ادي ال 36 زائد بيقول لي ترتيب الوسيط. طب ترتيب الوسيط كام؟ 25. ادي ال 25 ناقص التكرار المتجمع السابق. ادي التكرار المتجمع السابق اللي هو ال 19 على التكرار المتجمع اللاحق اللي هو ال 32. ادي ال 32 ناقص التكرار المتجمع السابق اللي هو ال 19 في طول الفئة الوسيطة. طب هو طول الفئة الوسيطة اللي هو ايه؟ الفرق ما بين ال 36 وال 38 اللي هو 2. فانا هقول 36 زائد 25 ناقص 19 على 32 ناقص 19 في 2، فهلاقي ان الوسيط بتاعي 36 و9 من 10 كيلو جرام، وبالتالي هنلاقي ان عندي الوسط الحسابي كان 37 و4 من 10. ماشي. وقلنا ان الوسط الحسابي دايما بيتأثر بالقيم الشاذة، وطبعا هنلاقي عندي هنا الوسيط 36 و9 من 10 كيلو جرام. عايز اجيب الرباعي الاول هلاقي نفسي بكرر نفس القانون بتاع الرباعي الثاني او الوسيط. طب بعمل ايه؟ تعال نقول لك. هنا عشان اجيب ترتيب الرباعي الاول
هو ربع التكرارات، يعني مجموع التكرارات في 1/4. مجموع التكرارات في ربع. طيب انا عندي مجموع التكرارات 50 في ربع، يعني 12.5. يبقى هنا ترتيب الربيع الاول عند 12.5. طيب 12.5 دي واقعة فين؟ واقعة ما بين التكرار المتجمع الصاعد 7 والتكرار المتجمع الصاعد 19. فهناخد التكرار السابق ل ترتيب، انا طبعا ترتيب الوسيط الربيع الاول هنا ما بين الايه اللي هو 12.5 اللي هو ما بين ال7 و19. فانا هناخد ال7 و19 وال34 وال36 هنا كده، فانا اخدتهم هنا كده. يبقى انا عندي ترتيب الرباعي الاول عند 12.5 اللي هي بتقع ما بين ال7 وال19. فاصبحت ال7 ده تكرار متجمع سابق، اما ال19 تكرار متجمع صاعد لاحق. وعندي الفئة 34 و36، ولازم يبقى قيمة الربيع الاول اكبر من ال34 واقل من ال36. طب الرباعي الاول هو بداية الفئة الوسيطة اللي هو ايه؟ بداية الفئة الوسيطة ال34. ادي ال34 زائد بسط ومقام ترتيب الرباعي الاول اللي هو ال12.5. ادي ال12.5 ناقص التكرار المتجمع السابق اللي هو ال7. ادي ال7 على التكرار اللاحق اللي هو ال19 ناقص التكرار المتجمع السابق اللي هو ال7 في طول الفئة الوسيطة اللي هو ايه؟ ال2. فلما نقول 34 زائد 12.5 ناقص 7 على 9 ناقص 7 في 2 فهيديني 34 و9 من 10. فهلاقي ان ال 34 و9 من 10 اكبر من ال 34 واقل من ال 36. يبقى انا جبت قيمة الرباعي الاول صح. طيب الرباعي الثالث هو 3/4 البيانات. طيب فانا هقول مج كاف ده الثالث. ترتيب الرباعي الثالث مج كاف في 3/4، يعني 3/4 التكرارات. 3/4 الايه؟ التكرارات. طيب انا عندي 50 في 3/4 فهيبقى ترتيب الرباع الثالث كام؟ 37. هروح للجدول 37.5. فين الجدول؟ ادي الجدول 37.5 بيقع ما بين ايه؟ ما بين ال37 وال45 اللي هو في الفئه 40 و42. يبقى انا هناخد الفئة 40 والتكرار 37 والفئة 42 والتكرار 45 هنا اهو. يبقى دلوقتي انا عندي ترتيب الربيع الثالث كام؟ 37.5 بيقع ما بين ايه؟ ما بين الفئة 40 والفئة 42. يبقى هنطبق القانون بتاعي بيقول لي بداية الفئة الوسيطة اللي هي ال40. ادي ال40 زائد بسط ومقام ترتيب الرباعي الثالث اللي هو ال37.5. ادي ال37.5 ناقص التكرار المتجمع السابق ال37 على التكرار اللاحق اللي هو ال45 ناقص السابق اللي هو ال37 في طول الفئة الوسيطة اللي هو 2. فهيساوي 40 و33 من 100. فهبص الاقي ال 40 و33 من 100 اكبر من ال 40 واقل من ال 42. يبقى الحل بتاعي صح. تعالى نشوف ازاي هوجد المنوال باستخدام طريقة الفروق لبيرسون. انا عندي هنا بشوف اكبر تكرار في الجدول عندي. نروح على الجدول الاساسي عندي كده ونشوف التكرارات. انا هنا اكبر تكرار عندي في الجدول ايه؟ 13. يبقى هناخد التكرار السابق والتكرار اللاحق وهناخد الايه؟ الفئة
المنواليه الحد الادنى للفئه المنواليه والحد الايه الاعلى. يبقى انا هناخد ال 13 وهاخد ال 34 36 وهاخد ال 12 والايه والخمسه اهو. يلا بينا. يبقى انا اخدت الايه؟ انا اكبر تكرار واخدت التكرار السابق، واكبر تكرار واخدت التكرار اللاحق. وطبعا انا عندي الايه؟ الفئه المنواليه اللي هو ال 36 والفئه السابقه ليها والفئه اللاحقه ليها. طيب طريقه الفروق اللي بيرسون هي عباره عن ايه؟ فيه واحد ده الفرق الاول، هو عباره عن ايه؟ اكبر تكرار ناقص التكرار السابق. طب اكبر تكرار كام؟ 13 ناقص التكرار السابق اللي هو كام؟ 12. طب 13 ناقص 12 بكام؟ بواحد. طيب عندي هنا فيه 2 فيه 2 ده الفرق الثاني اللي هو ايه؟ اكبر تكرار اللي هو ال 13 ناقص الايه؟ اللاحق اللي هو الخمسه يبقى 8. تعالى بقى نشوف. طبعا انا هنا بقول لك او موضح لك ان الف بتشير لايه؟ الحد الادنى للفئه المنواليه. في واحد بتشير لايه؟ لاكبر تكرار ناقص التكرار السابق. في 2 اكبر تكرار ناقص التكرار اللاحق. لام يعني طول الفئه المنواليه. يبقى الف اللي هو الحد الادنى للفئه المنواليه. الحد الادنى للفئه المنواليه دي الفئه المنواليه اللي هي 36 الحد الادنى بتاعها كام؟ 4. الحد الادنى للفئه المنواليه اللي هو ال 36 اسف اللي هو ال 36 لان ال 13 ديت الحد الادنى ليها ال 36 الحد الاقصى ال 38 لان اكبر تكرار دي الفئه الايه؟ المنواليه. فالفئه المنواليه ديت الحد الادنى للفئه المنواليه 36 اما الحد الاقصى اللي هو للتكرار 13 هو كام؟ 38. يبقى انا دلوقتي الحد الادنى للفئه المنواليه اللي هو ال 36 زائد ف على ف واحد زائد ف 2 في لا. طيب ف واحد بكام؟ بواحد ادي واحد على ف واحد زائد ف 2 على ف واحد اللي هي واحد زائد ف 2 اللي هي 8 في لام اللي هي طول الفئه المنواليه. فلما اقول 36 زائد 1 على 1 زائد 8 في 2 هيساوي لما اعملهم على الحاسبه فهلاقي ان المنوال بتاعي 36 و22 من 100 جرام ونكون كده جبت قيمه المنوال. فهلاقي المنوال 36 و22. هلاقي الوسط الحسابي 36 و9/10 يبقى المنوال هنا 36 22 والوسط الوسيط 36 9/10 والوسط الحسابي 37 و4/10. طب انت جبت لنا الرباعي الاول والرباعي الثاني ليه؟ عشان خاطر هنستخدم الرباعيات في مقاييس النزعه المركزيه. ولما نيجي نشتغل في مقاييس النزعه المركزيه ونجيب وسط ووسيط ومن قصدي في مقاييس التشتت ونستخدم الرباعي الاول والرباعي الثاني فتكون انت فاهم وعارف والدنيا يعني بالنسبه لك ما تكونش صعبه. بكده نكون لخصنا مقاييس النزعه المركزيه في تمرين واحد بنفس الارقام سواء بيانات غير مبوبه او بيانات مبوبه. وعرفنا بيتاثر او المقاييس النزعه المركزيه بتتاثر بايه. عرفنا ازاي نجيب مقاييس النزعه المركزيه من بيانات مبوبه وازاي نجيب مقاييس النزعه المركزيه من بيانات غير مبوبه. وبكده نكون وصلنا لنهايه الجزء ده. ان شاء الله اللقاء القادم هنشرح فيه مقاييس التشتت باذن الله تعالى. الى ان القاكم ان شاء الله في لقاءات قادمه اذا اراد الله لنا البقاء واللقاء. كنت معكم عز الدين هلال. ان شاء الله القاكم في لقاءات قادمه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.